هل فعلا ممكن يكون في حياة موجودة في مكان تاني في الكون؟ سنة 1997 أمريكا أنتجت فيلم اسمه كونتاكت أو اتصال. الفيلم بيحكي قصة مشروع حقيقي اسمه سيتي، اللي هو اختصار Search for Extraterrestrial Intelligence أو البحث عن ذكاء خارج الأرض. المشروع ده كان بيدور على علامة صريحة عشان تقول لنا إذا كان في حياة فعلا في مكان تاني في الكون ولا لأ. إيه بقى العلامة اللي كانوا بيدوروا عليها دي؟ كانوا بيدوروا على رسالة، على حد يكون بيحاول يبعت لنا إشارة أو يتواصل معانا زي ما احنا كمان بنحاول نتواصل معاه. وفي الفيلم فضل الفريق بتاع سيتي مستني يوم بعد يوم وشهر بعد شهر عشان توصلوا أي إشارة، لكن للأسف من غير أي فايدة لحد ما حصلت المفاجأة. الرسالة اللي هم استقبلوها كانت عبارة عن أعداد ماشية بسيكونس معين، وقدام شوية في الفيلم هنلاقي إن الأرقام دي كانت عبارة عن شفرة، ولما قدروا يفكوها قدروا يفهموا الرسالة اللي فيها، وده اللي خلاهم يبقوا متأكدين إن في حياة أو ذكاء هو اللي ورا الرسالة دي، وإن الموضوع ما ينفعش يكون صدفة. لو ركزنا شوية في الصفات بتاعت الرسالة دي اللي خلتهم يتأكدوا إن فيها تصميم أو إن وراها ذكاء ومش عشوائية، هنلاقي إن فيها صفتين مهمين. أول حاجة إن الرسالة دي كانت معقدة. يا عم انت هتعقدها علينا ليه بس؟ ما الناس قدرت تفكها وتفهمها اهو، ده انتوا اللي معقدين. لا، ما اقصدش ان هي معقدة يعني مش مفهومة، يعني انا اقصد انها مش رسالة بسيطة، مش حاجة اقدر اختصرها. يعني مثلا 00000 دي رسالة بسيطة لاني اقدر الخصها واقول 5 أصفار. او مثلا الرسالة اللي انتوا شايفينها دلوقتي قدامكم دي برضو واضح انها بسيطة ومتكررة، بحيث ان انا اقدر اختصرها واقول AB 7 مرات. ده مش معناه ان الارقام دي ما ينفعش تكون رساله او ان يكون حد صممها بالشكل ده، لا طبعا، لكن المقصود ان في احتمال انها تظهر بالصدفه لانها مش معقده كفايه. يعني مثلا لو عندي قفل بيفتح من رقم واحد بس، احتمال ان انا اعرف الرقم ده وافتحه هو 1/10 لان الشفره او الكود بتاعه بسيط ومش معقد كفايه. لكن لو عندي خزنه القرص بتاعها مترقم من 0 ل 39 مثلا، وعشان تفتح لازم تلف في 3 اتجاهات ورا بعض، كده عدد الاحتمالات اللي عندي هيبقى 40 في 40 في 40، يعني 64,000 احتمال. وده معناه ان احتماليه انك تفتح الخزنه دي بالصدفه بدل ما كان 1/10 بقى 1/64,000، لان الكود ده بقى معقد اكتر من الاول. فمن الاخر العلاقه ما بين التعقيد والصدفه علاقة عكسية، يعني كل ما التعقيد بيزيد احتمالية الصدفة بتقل جدا. طب وايه يعني؟ ده انا الموبايل لما بيفتح في جيبي بالصدفة بيبعت رسائل للناس، مفيش اقعد من كده. الله ينور عليك. وهي دي بقى الصفة التانية اللي لازم تكون موجودة في الرسالة، انها تكون لها معنى او مخصصة بهدف معين او بترمز لحاجة معينة، والا هتبقى عبارة عن شوية ارقام او حروف مكتوبة كده بشكل عشوائي. تعال نبص كده على الثلاث جمل دول كده مع بعض. لو بصينا على الجملة الأولى والتانية هنلاقي إن دول الجملتين المعقدين، لأن الرموز اللي فيهم مش متنظمة ومش متكررة كده وخلاص. لكن لو قارنا بينهم هنلاقي إن الجملة التانية بس هي اللي ليها معنى أو هدف، وده معناه إن فيها الصفتين اللي إحنا بندور عليهم عشان نتأكد إن في تصميم أو ذكاء ورا الرموز دي، ومش عملية صدفة أو عشوائية كده وخلاص. طيب إحنا بنقول الكلام ده ليه بقى؟ بنقوله عشان إحنا بنتكلم النهاردة عن النوع الثالث من الأدلة العلمية على وجود ربنا، اللي هو نشأة وتصميم الحياة. الشخص اللي مش مؤمن بربنا عنده مشكلة انه يفسر الحياة ابتدت ازاي. الشخص اللي مش بيؤمن بربنا مش بيقدر يجاوب على سؤال هي الكائنات الحية دي ظهرت ازاي، ومش بيلاقي اي حاجة يقولها غير انه يفترض ان اول خلية حية ظهرت في الوجود كانت في بركة دافية نتيجة عوامل طبيعية وعشوائية. طبعا الكلام ده قديم واوتديتد، لان زمان الناس ما كانتش بتقدر تشوف الخلية ولا فاهمة هي عبارة عن ايه بالظبط، ومستحيل انها تكون ظهرت كده بالصدفة. لكن موضوع الصدفة ده مش هنتكلم عليه النهاردة، هنتكلم عليه المرة الجاية ان شاء الله. لكن النهاردة خلونا نخش جوه الخلية نفسها ونشوف ابسط وحدة للكائنات الحية فيها ايه، وهل فيها التعقيد الكافي والرسائل اللي لها معنى وهدف اللي بتقول لنا ان الخلية دي لازم يكون وراها حد صممها وخلقها ولا لا. خلونا نروح على الخلية على طول. طيب احنا كده لسه ما دخلناش. اول ما بنوصل عند الخلية بنلاقي ان فيها بوابات بتتحكم في دخول وخروج الحاجات من الخلية. وانت فكرك ايه؟ لو كلام من غير بواب لازم يكون معاك باصات، مش اي حد بيخش وبيطلع. طب مين يا جماعه معاه الباصات؟ حاجه زي الجلوكوز مثلا، دي تخش عشان تغذي الخليه. طيب افرض الجلوكوز وزعت الباصات على اصحابها وكل واحد حاول يخش من بوابه. لا، الكلام ده تعمله في مارينا حضرتك، مش هنا. البوابات بتاعت الخليه بتبلغ عن الجلوكوز اللي هي عدته ودخل لجوه، بحيث اذا في اي جلوكوز زياده هي مش محتاجاه وحاول يخش الخليه، البوابات دي
بتتقفل في وشه وبتمنعه ان هو يخش. خلي بالك ده كل ده واحنا لسه على البوابات من بره، ما بالك بقى لما نخش جوه. اول ما بتخش جوه هتلاقي ان في شبكه طرق اسمها الاندوبلازميك ريتيكولم، بتاخدك بقى لاي حته انت عايز تروحها. ممكن تروح بقى للبنك المركزي بتاع الذاكره اللي جوه النواه اللي هو الدي ان ايه، او تزور المصانع بتاعه تركيب البروتين اللي اسمها الرايبوزوم، او مصانع انتاج الار ان ايه اللي في النيوكليوس، او تعدي على الوحدات بتاعه انتاج الطاقه اللي اسمها الميتوكوندريا، او ممكن تاخد فكره عن مناطق حرق النفايات والمخلفات الزياده عن احتياج الخليه اللي هي اللايزوزوم. وانت ماشي برضه هتقابل وحدات التخطيط اللي بتدير عمليه انقسام الخليه اللي اسمها السنتريول. ولو اتفرهدت بقى من المشاوير دي كلها وحبيت تاخد لك تصبيره، ممكن تعدي على الفاكيول اللي الخليه بتخزن فيه الاكل الزياده عن احتياجها، وهتفضل ماشي كده لحد ما تقابل مبنى المحافظه اللي هو النواه بتاعه الخليه. دي بقى ليها بوابات تانية خاصه بيها لوحدها عشان مش اي حد جوه الخليه يخش جوه النواه. لكن مين بقى اللي معاه الجرين كارد ويقدر يخش زي ما هو عايز؟ انزيم اسمه البوليميريز. البوليميريز ده جاي وجايب معاه الرسائل بتاعه تصنيع البروتين عشان يسلمها لمين؟ عشان يسلمها للدي ان ايه، لان كل البروتين اللي الجسم محتاجه متشفر جوه الدي ان ايه بكود من 4 حروف اللي هما السي والجي والتي والاي. الحروف دي مترتبه بترتيب معين ومش عشوائي، عشان كل سيكونس او مجموعه من الحروف ورا بعض تعتبر شفره لبروتين او جين معين. لدرجه ان ريتشارد دوكنز نفسه بيقول ان المعلومات اللي هي جايه من عدد الحروف يعني بتاعه الدي ان ايه في ابسط خليه حيه اللي هي الاميبا بتساوي المعلومات اللي في 1000 موسوعه زي البريتانيكا انسايكلوبيديا. يعني نتكلم في حوالي 3 مليار حرف. كل ده موجود جوه نواة الخليه وملفوف حوالين نفسه 100,000 مره عشان ما ياخدش حيز كبير. لو الدي ان ايه اتفرد يطلع الدي ان ايه اللي جوه الخليه الواحده حوالي 2 متر. يعني لو ضربناهم في متوسط عدد الخلايا اللي في جسم الانسان اللي هي 50 تريليون خليه يطلعوا 100 تريليون متر، يعني قد المسافه اللي ما بين الارض والشمس 300 مرة. قول لي بقى عايز يكون في تعقيد متخصص بهدف أكبر من كده إيه؟ إحنا بنتكلم عن إعجاز حقيقي. بعد كده البوليميريز بيفتح الشريط بتاع الدي إن إيه كأنه بيفتح سوستة كده بالظبط، وطبعا مش هيفك الشريط ده كله، ده بيفتح بس على الشفرة بتاعة البروتين اللي هو محتاجها، وبياخد منها نسخة وبيبعتها مع الار ان ايه عشان الخلية تصنع منها البروتين. بعد كده الار ان ايه بيسلم النسخة دي للرايبوزوم. لكن هنا هتظهر مشكلة في الترجمة، لان الدي ان ايه متكود بشفرة اسمها الكودون اللي هي عبارة عن 3 قواعد نيتروجينية ورا بعض. لكن الكود بتاع الأحماض الأمينية اللي بتكون البروتين متكون من 20 حرف. وهنا بقى الريبوزوم بيبتدي يعمل عمليه الترجمه بتاعه الشفره اللي جايه له من الدي ان ايه لحد ما يصنع منها البروتين اللي الخليه كانت طالبه. تخيل القصه دي بتحصل في اليوم كام مره ومع كام بروتين، وكميه التنظيم والدقه وتوزيع المهام المطلوبه شكله عامل ازاي. وده اللي خلى واحد زي فريد هويل اللي هو على فكره سمى نظريه البيج بانج بالاسم ده يوصف اللي بيقول بنشأة الحياه بالصدفه ان ده nonsense of a high order، يعني شيء غير منطقي من الدرجه الاولى. خلصنا الجوله بتاعتنا كده في الخليه، نرجع لابسطها لك مره ثانيه. واو، جوله ممتعه مش كده؟ طيب بما اننا بقى خرجنا بره الخليه، لو بصينا حوالينا هنلاقي ان الكون مليان بالصور بتاعه الابداع والتصميم اللي في الكائنات الحيه. من اول الكائنات الدقيقه جدا اللي احنا حتى مش بنقدر نشوفها زي البكتيريا اللي بتقدر تعوم وتتحرك من خلال حاجه شبه الديل كده اسمها الفلاجيلا، اللي كل واحده فيهم بتتكون من كميه ضخمه جدا من البروتينات المعقده اللي متركبه ومتوصله ببعض. مرورا بقى بالحشرات زي سيستم النافيجيشن اللي موجود عند الذباب اللي بيخليه يقدر يحتفظ باللاند ماركس او يعلم اماكن معينه وهو طاير، او يحدد المواقع بتاعته ويعرف اتجاهه وهو رايح فين. او سيستم الابصار اللي عنده اللي مؤخرا اكتشفنا ان ورا الكومباوند ايز بتاعت الذباب في سنسورز للضوء بتتحرك بسرعه عاليه جدا لدرجه اننا احتاجنا نبني ميكروسكوب بكاميرا سريعه مخصوص عشان نقدر نلاحظها. او الابداع اللي في بيوت النحل والنمل وطريقه التنظيم والعمل الجماعي بتاعتهم والتواصل اللي ما بين الحشرات اللي زي النمل تحديدا عن طريق الكيميكال سيجنالينج. او في النباتات زي مثلا زهرة الاوركيد اللي بتخلي شكلها على شكل النحلة عشان تجذب النحل انه يقف عليها، لان النباتات دي بتعتمد في التلقيح او التكاثر بتاعها على الحشرات او الرياح. او في الطيور زي تصميم الجناح والريش بتاعها بحيث انه ما يبقاش سيمتريك او متماثل من كل نواحي، وده بيخلي سرعة الهواء فوق الجناح اسرع من تحت الجناح، وبالتالي ضغط الهواء اللي بيكون فوق الجناح بيقل، وده اللي بيخلي الطائر يقدر يطير. او في القدرة على الطيران لفترات طويلة، لدرجة ان في بعض انواع زي الكومن سويفتس بتقدر تفضل طايرة في الهواء لمدة 10 شهور متواصلة.
انتوا متخيلين؟ او حاجه زي الهجره بتاعت الطيور، انها بتقدر تسافر من قاره لقاره وهي عارفه اتجاهها من غير بوصله حتى، بتعتمد بس في تحديد مكانها على مكان الشمس والنجوم والمجال المغناطيسي بتاع الارض. او مثلا في الحيوانات زي ترتيب العظم وتركيبه في بعض، العضلات، تكوين العين، الجهاز العصبي، القلب والدوره الدمويه، الاتزان بتاع الجسم، الهرمونات والانزيمات اللي الجسم بيفرزها. كل تفصيله في كل الكائنات الحيه بتقول ان في تصميم وراها، وان العمليه مش عشوائيه بالمره. طيب انا حبيت اضرب بس شويه امثله عشان اوصل الفكره، لكن لو انت مسكت اي كائن حي وقعدت تدرس فيه او تقرا عنه هتلاقي انه مليان تفاصيل عن التصميم والابداع اللي فيه. حتى ابسط خليه مليانه ابداع وتعقيد في الوظائف بتاعتها. وعشان كده كنت بقول لكم ان اللي بيقول ان الخليه دي ظهرت بالصدفه ده بيقول كلام اوت ديتد على فكره، لان وقت ما ظهرت نظريه داروين ما كناش نعرف اي حاجه عن الخليه، وعشان هم ما عندهمش تفسير الحياه جت منين وابتدت ازاي، قال لك خلاص احنا نقول ان البتاعه الصغيره دي اللي بتتكون منها الكائنات الحيه اللي هي الخليه يعني ظهرت صدفه كده وخلاص. لكن بعد اكتر من 100 سنه من نظريه التطور قدرنا نشوف الخليه من جوه ونفهم التعقيد اللي موجود فيها، وقدرنا نشوف الحمض النووي والدي ان ايه ونعرف انه عباره عن شفره معقده جدا، وانه مليان معلومات ضخمه بحيث انه لا يمكن يكون كل ده حصل بالصدفه. فاكرين لما كنا بنتكلم عن فيلم كونتاكس في اول الحلقه؟ وعامه احنا كلامنا لسه ما خلصش، احنا كنا بنتعرف بس على الخليه والدي ان ايه وقد ايه هم فيهم ابداع وتنظيم. المره الجايه ان شاء الله هنشوف ازاي لا يمكن تكون البدايه بتاعت الحياه حصلت بالصدفه بشكل علمي برضو، بس بالمعادلات الرياضيه. ولحد ما نتقابل المره الجايه ان شاء الله عايزكم تفكروا يا ترى ليه شركات التأمين مش بتخسر؟ يعني ايه اللي بيخليها تتوقع انها هتكسب رغم ان شغلها كله مش مضمون؟ هل بيعتمدوا بس على فكرة الصدفة ان هم يمكن يكسبوا؟ فكروا فيها كده واكتبوا لي رأيكم في الكومنتس. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. بفكركم بميعادنا الجمعة بعد اللي جاية ان شاء الله الساعة 8 بالليل. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو اذا عجبكم المحتوى، ولحد ما نبسطها المرة الجاية ان شاء الله استودعكم الله. سلام. لو في أسئلة شغلة دماغك ما تقولي أبسطها لك، في حاجات في الدين مش جاية معاك استنى هظبطها لك، فاكس ممنوع وسؤال مرفوض ومفيش إجابات لسؤالك، طول ما في بالك افهم دينك.